يا باش حياك مني. حياك الله. الله الله. يحييك. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله عليكم. تكونون بالف خير. وياكم يوم منا، لا مو منا، منا وعلي. اليوم اجيناكم بتحدي جديد، اتحدى منا بالاسئلة والمعلومات حسب ما اجتني الكومنتات. الهواي يقولون اتحدى منا بالاسئلة والكومنتات. خلينا نشوفها، لا، بالاسئلة والمعلومات حتى نشوفك. انت عندك معلومات باللغة العربية وعندك معلومات في هاي الحياة الابديه، الحياة الجميله، او لا. راح نسالك، عندنا 10 اسئلة او 11 سؤال راح اسالك، اريدك تجاوبين عليها. هل انتم مستعدة؟ مستعدة. وقبل لا نبدي هاي الحلقة يا شباب، لا تنسون تدعمونا ب like والمشاركة للفيديو، وما عليكم الا تزورونا على هاي المواقع ال social media. تقدرون تدخلون على الانستغرام تتواصلون ويانا، او اليوتيوب والتيك توك وكل حساباتنا، الفيسبوك باسم يوميات علو منه. يلا خلونا نبدي بهاي الحلقة الاولى. يلا. تصفير تصفير تصفير. السؤال الاول وهو سوا. مستعدة؟ هل انتم مستعدة قوية؟ إيه. السؤال الاول قوي. وهو، ما تجاوب. السؤال الاول: اي. احد الحيوانات التالية لا يستطيع القفز: وحيد القرن، الزرافه، الفيل، الظبي. يلا. سهلة. شنو؟ يلا. فيل. الفيل. فيل. خلينا نشوف الجواب صح لو خطا. شو قلنا؟ شو قلنا؟ الفيل جواب صحيح وصفقوله. إيه. عافية عافية. عافية منا. السؤال الثاني، هذا سؤال إيه. سهل. ايه. السؤال الثاني يقول: إيه. أين ولد النبي إبراهيم عليه السلام؟ في الهند، في العراق، في السعودية، في الجزائر. هاي سهلة. ها، هم سهلة؟ هذا هم سهلة. شنو هو؟ وين؟ اكيد العراق. وليش في العراق؟ بس العراق. أو العراق؟ خلينا نشوف الجواب صح ولا خطأ. الجواب صحيح، في العراق، برافو. اي، عافية، إيه. عافية منا، الجواب صحيح، وبالعراق الولد. هاي. الجواب. سؤال رقم 3: ايه سيبك. من هو العضو المسؤول عن توازن في جسم الإنسان؟ المخيخ، القلب، الغدة الدرقية، الطحال. فكري زين: المخيخ، القلب، الغدة الدرقية أو الطحال. أنا يقول لك اوكو رقم 1. رقم 1. رقم 1. وإجابة صحيحة، رقم 1. 5. شنو معلوماتك منه؟ هاي قراماتي. شنو معلوماتك؟ قراماتي. أنا عندي قوي. قوية، ها؟ نرجع السؤال رقم 4. يلا. okay؟ منا لازم هسه لحد الان اسئلة السهلة، شوي شوي جاي تصعب. كل شيء سهلة. وايد تجاوبين على هاي المعلومات الخطرة، من تجيبين هاي المعلومات زين؟ من تجيبين؟ انت مالك هاي الخبرة يعني؟ انت ما شاء غير الله. أنا ما أحكي. انت ما تحكين؟ إيه. السؤال الرابع وهو يلا. صبروا شوي، صبروا صبروا. السؤال الرابع وهو: إيه. كم عدد اصنام التي كانت حول الكعبة قبل الاسلام؟ قبل الاسلام، اولا 400 عام، اثنين 360 عام، 40 عام، 36 عام. هاي شوي صعب. شوي صعب، ها؟ إيه. 360. 360. اي. نشوف. اوه، صحيح. صحيح. شو صار؟ السؤال الخامس، السؤال الخامس. إيه. والله عافية عمي، جبتيها فيه، ما ادري حظ حاله فيك، ما ادري انت كلاوتشيه، ما اعرف يا عصام. انا مو كلاوتشي. انت مو كلاوتشي. انا مو كلاوتشي. okay، السؤال الخامس يقول: اكمل المثل التالي: دوام الحال من الرجال، الجمال، الحلال، المحال. انا ما اعرفه، دقيقة. بعد شنو؟ اكمل المثال التالي. اي. اكمل المثال التالي: دوام الحال من الرجال، الجمال، الحلال، المحال. اني يقول لك الله، رقم 4. رقم 4. 4. المحال. أشرف. قوي. إيه. والله عمي انت عندك حظ. ايه. يلا. صحيح. اكو بعد؟ صحيح، الجواب الرابع. ايه، اكو بعد؟ السؤال السادس. إيه. لا لا، اكو بعد. إيه. عندنا اسئلة هواي، شوي شوي جاي نصعد للسابع. خاف انت بعدش عندي. هسه نسال السؤال السادس، يقول وهو منا يقول السؤال السادس: ما هو اول طعام اهل الجنة؟ ما هو طعام اهل الجنة؟ العسل المصفى، اللبن المسلوق، الدجاج المشوي، كبد الحوت. هاي سهلة. هذه سهلة. إيه. كبد الحوت. هو شنو انت كنت السؤال؟ إيه، بويا، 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 بويا. الجواب صحيح مو؟ إيه. صحيح صحيح. إيه، خمسة. قوي. والله زين عمي، عندك اسئلة هواي قويه، والله زين. إيه. السؤال السابع. اي. finish فينا سؤال: كم تغطي يابسة من سطح الارض؟ 69 من 100، 59 من 100، 29 من 100، 19 من 100. شنو سؤال؟ سؤال بعد؟ جد يغطي اليابسة عن الماء على سطح الارض. 29. 29. اي. خرب بيس، شنو صح؟ فشوف. والله قوي اليوم، انا قوي اليوم. انت قوي بالمعلومات. إيه. زين، ادفتيم، انت هاي الاسئلة جاي تحكينا حظ وانت تعرفين لو شلون هذا؟ اكيد انا اعرف. شلون تعرفين؟ انت هيك قوية بالتاريخ والحضارة وكذا. تعلم تعلم. تعلم؟ إيه. لازم اتعلم انا. ايه. okay. إيه. يلا. يلا. شاطرة شاطره. يلا. السؤال الثامن وهو اي. يقول: من هو النبي ابن النبي ابن النبي ابن النبي؟ يوسف، اسماعيل، ادريس، يهود. finish تعرفينه اذا انت سأل. يلا finish تعرفينه. يوسف، اسماعيل، ادريس، يهود، بسرعة يخلص الوقت. يوسف. يوسف، متاكدة؟ اي. okay، صح، برافو، صحيح الجواب مالتك، يوسف هو ابن النبي وابن النبي. السؤال التاسع، والله عمي زين انت صح، زين انت عندك خبره بالتاريخ والانبياء وهاي تعرفين؟ اي. والله. يلا. اكمل؟ كمل كمل. نكمل. كمل كمل. السؤال التاسع وهو، يلا، السؤال التاسع: كم عدد عضلات في جسم الانسان؟ يلا، 120، 620، 1220 لو 92، 62. الوقت حيخلص بسرعة. يعني هواي، بس هو بسرعة. هو 320. خطأ. لا، 300، 1100. خطأ. 1000. خطأ خطأ. إيه، انتهى. هو انتهى انتهى انتهى، خطأ خطأ. 1000. خطأ. ايه. خطأ. مو خطأ. 300. ايه هاي خطأ. إيه. خطأ. Again، خطأ. again. 1100. 362 الله. بليو؟ 362 هو انت قلتي خطأ، جوابك خطأ، جوابك خطأ. خطأ. لا لا. كملين، تكملين بعد سؤال؟ ايه. كمل. بعد كمل. سؤال. كمل كمل. سؤال العاشر وهو: هسه عندك ثمان اسئلة صحيحه وواحد عندك خطا، وهسه وصلنا السؤال العاشر وهو إيه. يقول: كم عدد عيون الماء التي فجرها عصا موسى؟ 3، 6، 9، 12. وقت 12 ثانية عندك، يلا. 12. 12. 12. متأكدة؟ ايه، اكيد. خلينا نشوف الجهاز شو يقول، صح لم خطأ؟ و12 صحيح، مبروك، صح منه والله. إيه. هسه نروح على السؤال 11. okay، هذا اخر. هذا اخر شيء. okay خلاص. ما هي وسيلة النقل الأكثر أمانا؟ القطار، السيارة، الدراجة، الطائرة. سؤال سهل. هذا صديق سهلة. صدق سهل. اكيد طيارة. خلينا نشوف، طيارة؟ طيارة. انت كنتم تقولوا طيارة؟ طيارة. خلينا نشوف والله. السؤال صحيح، طيارة، وألف مبروك منا. سفارة سفرة. الا سفارة سفر. إيه، تحياتي. والله منا انت اسئلتك جاوبتيها بس كلها. شنو هذا خطأ، شنو خطأ؟ الخطا لان مو انت قلتي عضلات هو 1000، 1200، هو العضلات لازم تكون 360 صحيحه. 300. الجسم الانسان يتكون من 360 عضلة. okay عادي. okay، ما انت قلتي 1220 عضلة فجوابك خطا، فهو الصحيح 360. okay. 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 تمام. ايه، فسؤال اخير ايش منه؟ سؤال اخير قبل لا نختم الحلقة. من هو من هو؟ اصل العرب؟ من هو اصل العرب؟ ايه. هذا سهلة. انت قوية بالتاريخ، صح؟ ايه. من هو اصل العرب؟ يمن. اليمن اصل العرب. ايه. انت تقولين اليمن. ايه. انا ما اقدر اقول صح لو خطا، اخلي انتم قل. انتم قولوا له بالتعليق. قولوا لي هل صح لو خطأ. هل اهل اليمن هم اصل العرب ام خطا؟ جواب منه، ما عليكم تكتبونه بالتعليق حتى نعرف الصح من الخطا. ايه. وانتظرونا بحلقة قادمة ان شاء الله، نشوفكم على خير. لا تنسون حبكم. ال like والمشاركة وتفعيل الجرس على قناة اليوتيوب، وتابعونا همنا على الانستغرام والتيك توك والفيسبوك، يوميات على ومنا. احبكم هواي، وان شاء الله اشوفكم على حلقة جديده. مع السلامه. مع السلامة.